مجنون بحبك. هذه راغب علامة غناكم جني جني عيوني. وصلتنا 9:11 صباح النشاط والحيوية. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أنتم اللي تسمعوا فينا في أي مكان. نبداو مع بعضنا جمعة جديدة إن شاء الله تكون الكلها خير وبركة وبرشا إيجابيات وبرشا حاجات باهية على الناس الكل. إن شاء الله تكونوا في forme وين ما كنتوا تسمعوا فينا، وين ما كنتوا متواجدين. الناس الكل يسمعوا فينا على ال bande نتاعنا على 104.3 و 92.1. الناس الكل زاد يسمعوا فينا على ال streaming على www.radiolysfm.com. مرحبا بكم انتم زاد تتواصلوا معنا وتخلونا في les commentaires نتاعكم وتحياتكم الكل اللي تجينا على ال page officielle نتاعنا. شكرا لكم ديما لاختياركم لينا. نحكيو اليوم وباش نرجعوا في récap المهرجان القصور بوم التمر اللي كان صار نهار السبت ولا حد ومازال باش يتواصل حتى نهار 17 من شهر هذايا. باش نحكيو زاد في موضوع اخر في بلديه جربه اللي تعتزم الشروع في عملية الاحصاء العام للعقارات باستعمال الاعوان هذايا اللي خلى جمعية المعطلين على العمل بجربه يحتجوا على الوضعية هذه. التفاصيل الكل تجيكم بعد شوية.